بور فؤاد تاريخ نعيشه، حكاية ترسانة بور فؤاد البحرية. المبنى اللي شفتها ده مبنى الساعة، ودي نظرة عامة، ودي من المنتزه بتاع بور فؤاد، ودي بورسعيد في عيون السليمان فيلم الباب المفتوح، ووراهم مبنى الساعة. مبنى الساعة ده اتبنى 1911، يعني ما كانتش موجودة قبل كده الترسانة، لا كانت موجودة من 1869 بس كانت عنابر خشب. اجت 3 شركات وساعدوا بعض في إنشاء الترسانة اللي احنا شايفين فيها عساكر. ده كان أيام الحرب العالمية الأولى 1914-1918. اتحولت الترسانة للمستشفى البحري الأسترالي الكبيرة. طب اللي احنا شايفينه ده الكهرباء ومحولات المية، الشركة بتاعت قناة السويس كانت محتاجة لكوبانية للكهرباء وكوبانية للمية تساعدها في إيه إمداد بور فؤاد بالكهرباء والمية. طيب الصور دي هنلاقيها فين؟ كل المكتبات العالمية. انت اكتب بس الحرب العالمية بورسعيد أو بور فؤاد المستشفى، هتلاقي صور بالملايين. دي الكنيسة اللي كانت موجودة جوه الترسانة. دي تقدر تسميها عربية الإسعاف المائي اللي كانوا بينقلوا فيها المرضى للمستشفى. دي كانت بيتعالج فيها المصريين أيام الحفر، لكن في الحرب العالمية كانت بيتنقل فيها الجنود الأسترال. كده احنا حكينا حكاية بتاعت الترسانة من 1869 حتى الآن. ليها حلقات ودي حلقة منهم. كده نقدر نقول لكم خلص الكلام. سلام.